عليكم المتابعين المشاهدين ديالي. هاد النهار غندير معاكم العجينة ديال البيتزا اللي تخبعوها فاش ملي تعولوا وليداتي تلقاوها موجوده، حيت كنعكزوا على العجينة ديالها. ملي كتكون العجينة ديالها مخبعه راه دغيا كتوجدوها. هانتوما لاحظوا معايا بنياتي، انا نوريكم العجينة ديالها. راه عندي في الفيديو، ربما تكونوا ما انتبهتولهاش. انا غادي نولي نحطها مع بنياتي. ندير شوية ديال الزعتر في العجينة ديالنا. هو عندي الزعتر منقي مساوي، ها انا درت شوية ديال الزعتر. غادي ندير الخميره ديالنا، ها هي هادي تمام معلقه الخميره. هي كل ما اصلا نديرو لها الخميره مزيانه. وندير الملحة على حسب العجينة اللي عندكم وعلى حسب الذوق. كاين اللي كيبغيها بالسوسه، كاين اللي كيبغيها الملحة، راكم عارفين كلها وشنو كيبغي. غادي ندير كويس ديال الزيت بلديه، ماشي العلبة، قل من ديال العلبة، ها ما عامضش. هانتوما تشوفوا كويس ها ديال الزيت بلديه هو اللي كيعطيها شوية ديال الهشاشه وكتجي بنينه زويته بلديه. غادي نخلطوا العجينة ديالنا، بسم الله. كنديرها بنيتي عادية ما كندير. السلام عليكم المشاهدين المتابعين ديالي، هانتوما تشوفوا العجينة اللي وريت معكم. شوفوا تبارك الله كيفاش خمرت. هانتوما ها غادي نرتاحها مع بنياتي. شوية باش ندهن يدي. ندير شوية ديال الطحين فين غادي نخبزها. خمرتوها شوية غير خلطوها وكتجي واعرة. انا غادي نديرها عندي معاكم شوية باش ترتاح باش نطلقها. ها العجينة ديالنا ارتاحت. انا غادي نبدا بالاولى. كاين اللي كيبغيها رقيقه، كاين درتها صغيرة باش ملي كتعمريها كتجي حليوه وزوينه، وحتى نطيبها ونشاركها مع بنيتي. السلام عليكم المشاهدين المتابعين ديالي العزاز الغاليين. انا درت معكم البيتزا، غادي نوجدها ونخبعها ومنين نحتاج نعمرها كتجيني سهلة. هاد الوحيدة هادي درتها كبيبره، هادي غنعمرها ونديرو بها الكوتي. وهادو هانتوما تشوفوا نص طيبة بنياتي، هانتوما تشوفوا كيفاش دايرين زويونين. نص طيبة هانتوما تشوفوا كيفاش دايرينها زويونين. ديروهم في الفريغو ديالكم او ال congélateur ملي تبغيو تعمروهم، باش ما حبيتو عمروهم ويجيوكم ساهلين. ماشي تقولوا عاد غنوض نلوي العجينة وعاد نعمرها. عمروها واشتركتها مع بنياتي. هانتوما شوفوا بصحتكم وبراحتكم، وراها في القناة ديالي. اللي بغى يتابعني يتابعني.